بيزوس قرروا ياكلوا مكرونه ورز. الايام الجايه مش عايزه فراخ ولحمه. الموضوع بقى صعب ان انت تروح عند بتاع الفراخ عايز تشتري فرخه يقول لك 200 جنيه، تديله 200 جنيه، ادي 200 جنيه كده خلاص في يوم، في اقل من 3 دقائق 200 جنيه. طب فين بقيت حاجتك بقى؟ بقيت حاجتك فين؟ الرز، فين المكرونه، فين السلطه، فين الكماليات اللي حوالين الاكل؟ لا يا عايز ايه تاني؟ باشا، اللحمه لما مراتك تقول لك هات فلوس عشان اجيب لحمه او فراخ اللحمه قول لها حرام. حرام. لا حرام. قول لها حرام، اصل حرام، ما انت هتجيب منين فلوس؟ والفراخ حرام. والفراخ والسمك ده والجمبري والحاجات دي مش حرام، ده عدى الحرام خلاص. يعني انت عشان تفكر تجيب وجبه زي دي الموضوع بقى صعب. اصلا انت بتبقى نازل من بيتك لو في جيبك 200 جنيه هتدفع 30 جنيه بس فطار، 3 سندوتشات او سندوتشين عايز وخلاص. بروتين؟ كل فول. عايز حديد؟ كل سبانخ. كل مع السبانخ غاليه على فكره، والسبانخ دي طبيخ وعايزه لحمه، ما تسمعش كلامه ولا احنا بنقول ما فيش لحمه وفراخ. حافظ، بص، وفر فلوسك بدل ما القطر يدوسك. اسمع مني، البطن ما بتشكرش. ما كرش. كده كده هتقدر. واحنا ماشيين الايام دي كلنا ماشيه جنب الحيط وبتقول يا حيطه داريني. انت دلوقتي في جيبك 200 جنيه، ال 200 جنيه مش عارف تعمل بيهم ايه. الله، ايوه فعلا فعلا 200 جنيه ملهاش اي قيمه. مش 200 بس ولا 500 ولا 1000 وحاجات كتير، ارقام كبيره جدا ممكن تبقى في جيبك بتخلص في ثواني. فانت يعني دلوقتي انك انت بقى تفكر ان انا كل يوم اكل فراخ ولحمه والكلام ده مش موجود. ومش عيب ومش حرام. بطنك مش يعني بطنك مش هتقول لك اه انا لازم فراخ انا لازم لحمه.